مازلتي حيره واش ديري الفطور ولا واش ديري العشاء؟ اليوم جيتك بهاد la recette اللي راح تنحي لك كامل هذيك الحيرة وتندار غير في دقائق. هنايا ناخذ مقلة تاعنا، نديرو فيها شوية تاع زبدة، شوية تاع زيت، نص حبه كبيرة ولا حبه متوسطه تاع بصل نكونوا قطعناها مكعبات، نكهوها بملح شوية فلفل الكحل، خليوها تتقلى مليح. من بعد نضيفوا لها نص صدر تاع دجاج كونوا قطعناه مكعبات صغار، ونضيفوا les épices، شوية كركم، شوية تابل تاع الشاورما، مغرف تاع la moutarde. نخليوهم ياخذوا كامل هذيك النكهات تاع هذوك التوابل. من بعد راح نضيفوا كوب تاع la crème fraîche وقطع تاع الفرماج. هنايا بعد ما يتقلاو لي مليح راح نمرقوا بالماء اللي طابونا فيهم les pâtes تاوعنا. غير ياخذوا هذيك الغليه نرميو les pâtes تاوعنا بعد ما كونوا غليناهم وقطرناهم مليح، دهناهم شوية زبدة، نخليوهم يتشربوا لي هذيك la sauce. وفي الاخير راح نكوهم بشوية تاع زعتر ولا زعتر عفوا، مع شوية تاع معدنوس، وضيفوا الفرامج في الاخير. انتوما واش متوفر عندكم، قد ما يكونوا الفرامج بزاف قد ما راح تجيكم بنينه. وهذه هي. في الاخير انا درت شوية تاع كومونبير، خليته يدبل ويذوب شوية وقدمته بالصحة والراحة.